عمو حمودي، موضوع البنية السده، ولا تقول لي ليش. اخوي علي، الله يسعدك. هلا اخوي، شلونك؟ شو شبيك خويا؟ ليه ضايج؟ والله اخوي على مود الخلفه، شو ابو عجال. خويا، اذا على مود الخلفة عادي، يا اللي تريده اخذه، هو هم راح يبقى جوا عيوننا. اخوي. اخوي. حلت بعين البنيه. خويا، صدق كذب، وخذها، تدلل. انت ايش عنده غيرك غير التهزام ظهري؟ صدق اخوي راح يصير عندي بنيه؟ ما صدق. وسام، حمودي، يلا اشتغلوا بعد عمكم، يلا اشتغلوا. يا عم صار، تدلل. تدلل عمو. يلا يا ولد اشتغلوا عم.